مشاهدينا الكرام، مساء الخير، أهلا بكم إلى هذا العدد الجديد من ستارت اب. اليوم في هذا العدد سنتوقف عند دور المؤسسات الناشئة خلال هذه الأزمة التي تعيشها البلاد بسبب وباء كورونا، ومدى انخراطها في العملية التضامنية في هذه الظروف الصعبة، وكيف يمكن للمؤسسات الناشئة أن تقدم طبعا البدائل لتحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية. وبالموازاة سنتعرض أيضا إلى أهم التطبيقات الطبية التي تساهم في احتواء فيروس كورونا المستجد. مشاهدينا الكرام، كي أناقش هذا الموضوع يسرني استقبال السيدة قناطف وسيلة، وهي مديرة الحضانة المقاولاتية والتكوين، الوكالة الوطنية لترقية الحظائر التكنولوجيا وتطويرها. أهلا بك سيدتي. شكرا، أهلا وشكرا للدعوة. ويسرني أيضا استقبال الدكتور مصطفى نبيل، وهو مؤسس شركة ابن حمزة الناشئة ومنشئ منصة إي طبيب. أهلا بك سيدي. شكرا كثيرا على الدعوة. إذا مشاهدينا الكرام، قبل أن نفتح باب النقاش لدينا تقرير حول تطبيق داويني للزميلة ربيعة بوزيدي نتابعه، ثم نعود لنفتح باب النقاش. داويني تطبيق هاتفي صحي مبتكر بخاصيات تتماشى والإجراءات الوقائية لاحتواء تفشي فيروس كورونا. في ظل هذا تفشي الوباء وانتشار هذا الوباء وازدياد عدد المصابين، قمنا بتعديل هذا التطبيق الإلكتروني بحيث باش نعاونوا ونساهموا باش نحاربوا هذا الفيروس، خاطرش حنايا السلاح الأول تاعنا باش نحاربوا هذا الفيروس هو البقاء في المنزل، الحجر المنزلي. طورنا المشروع ديالنا باش يولي ملائم لهذه المرحلة وين نقدروا نديروا تشخيص عن بعد. عندنا ثلاث نقاط، يعني هي تشخيص عن بعد، وعندنا التيليميدسين، يعني المريض يتكلم مباشرة صوت وصورة مع الطبيب، بحيث الطبيب يقدر يشخص الحالة ديالو، هل تستلزم هذيك الحالة باش يروح لهذاك المريض للمستشفى، ولا الحاله ديالو تقدر تكون مستقره وين يقدر يريح في الدار، يقوم برك بالعزل بالحجر الصحي برك، ولا اذا كان المريض في حاله حرجه يقدر يبعث له سياره اسعاف باش تجيبه. منصة رقمية تضمن التشخيص الصحي عن بعد وبالاعتماد على أطباء في مختلف التخصصات لضمان خدمة صحية متميزة في وقت قياسي ومجانية. الأعراض اللي نصت عليهم منظمة الصحة العالمية اللي هما ارتفاع درجة الحرارة، التهاب الحلق، هل تشعر بالإجهاد العام، هل تعاني من الإسهال، هل تعاني من التنفس، يقدر يكون لا، هل فقدت الحساسية، والسؤال الجاف. ومن بعدك هنا مثلا قالوا أنت تعاني من نزلة برد. داويني تطبيق ينتظر الضوء الأخضر من مسؤولي قطاع الصحة ليتم تفعيله على أرض الواقع. مشاهدينا الكرام، اهلا بكم مجددا. اذا الموضوع المؤسسات الناشئه خلال هذه الازمه، ازمه وباء كورونا، وايضا دورها في العمل التضامني. اذا سافتح منك نقاش السيده وسيله، طبعا باعتبارك مديره الحضانه المقاولاتيه، والجزائر كغيرها من بلدان العالم تعيش هذه الجائحه. انا السؤال الذي اريد ان اطرحه هو متعلق، هل تعرف مثلا حاضنتكم مثلا تطوير وانشاء تطبيقات ربما تتماشى وحاجيات العملية التضامنية بالدرجة الأولى في هذه الأزمة، وأيضا المسألة المتعلقة بالتكنولوجيا، لأن التكنولوجيا أصبحت أداة مهمة جدا لاحتواء الأزمة. نعم، التطبيق الذي تابعته قبل قليل. نعم تفضلي. التطبيق اللي شفناه دركا، التطبيق داويني، سي اون دي ابليكاسيون كي a été développée في الانكوباتور سيدي عبد الله. الوكاله الوطنيه لترقيه الحظائر التكنولوجيه عندها حاضنات 4، دونك كاين هذه تاع الجي سيدي عبد الله، كاين برج باريري، جبل عباس ووهران.
وفي هذا لو ريزو تاع لي زانكوباتور اللي عندنا وفي هذه لا سيتواسيون اكطويل الازمه الحاليه الكثير من المؤسسات الناشئه تطوعوا و ils ont créé de rien très très rapidement aussi يعني على عجاله قدموا افكار من اجل طبعا تدخل وتساهم في احتواء هذه الازمه. طيب exactement donc تطوعوا وحدهم ils nous ont proposé des applications pour régler le problème actuel donc كاين bien sûr إطبيب اللي راهم معنا كاين هذه داويني كاين واحد اخرين dans d'autres domaines par exemple l'éducation تكنولوجيات التعليم عن بعد كيف عندنا des applications qui sont utilisées actuellement pour les différentes classes d'examen donc il y a d'une part les enseignants اللي يقدموا دروس d'autre part les élèves اللي راهم في ديورهم يتبعوا هذوك الدروس كذلك donc والمهم كذلك سي احنا في الوكاله on est spécialisé dans les technologies de l'information et de la communication. Tous les porteurs de projets, les startups qu'on accompagne, les solutions qu'ils développent, c'est dans ce domaine. Après, ça dépend. Ça peut être le médical, ça peut être... في هذه الفترة بالذات يعني مع هذا الوباء يعني كانت هناك ربما أفكار ومشاريع جاءت من أجل احتواء هذه الفترة هذا الفيروس. في مجال الإي سونتي donc il y a les startups qui sont déjà dans ce domaine et qui les bient encore plus la force اللي عندهم في هذا المجال كما إطبيب اللي تم il a demandé des ressources pour déployer la téléconsultation où il va vous سيشرح لنا هذه النقطة ربما. D'autres startups ont développé des applications par exemple pour le commerce en ligne le e-commerce qui m'a par exemple Mendarcom c'est une plateforme en ligne pour permettre aux gens déjà de s'entraider entre eux يتعاونوا بيناتهم اللي يسحق حاجه il peut demander l'entourage تاعو à travers la plateforme ils peuvent le et puis elle géolocalise aussi de la plateforme les magasins qui sont dans les environs donc c'est une solution proposée pour résoudre le confinement actuel. إذن هذه من بين التطبيقات والأفكار التي تقدم بها بعض الشباب ربما من أجل احتواء هذا المرض. إذن أعود إليك الدكتور مصطفى نبيل باعتبارك صاحب منصة فيها العديد من التطبيقات الطبية خاصة أنها الأولى في هذا المجال. أنا سؤالي ربما في مجال يقوم ربما على الفحص والمعاينة المباشرة وعلى الواقع في مجال عمل ربما يقوم على منهج عملي تحليلي يعني بين الطبيب والمريض. هل يمكن أن تعرفنا أكثر على هذه المنصة وعلى أهميتها الآن في هذا الظرف بالذات؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشكركم على مرة ثانية على هذه الاستضافة. أزل في اللون أكن مثلين. منصة إطبيب هي في الحقيقة أول منصة تاع استشارة طبية فحص طبي عن طريق الفيديو والصوت والميساج في الجزائر. أول منصة حقيقية لأنها ما تعتمدش على تطبيقات خارجية مثل تطبيق زوم أو تطبيق سكايب أو من التطبيقات من هذا القبيل. هي تطبيق طورناه داخل المؤسسة هي منصة حقيقية كذلك لأنه لإبرجيه هنا في الجزائر يعني كل المعلومات وكل هي موجودة على مستوى نعم خزنة في الجزائر ونستغل هذه الفرصة باش نحيي شركاء تاعنا الوكالة الوطنية تاع الحظائر وشركائها اللي يسمحوا لنا باش انه نقدروا نديروا هذا العمل هنا في الجزائر لانه كما يخفاكمش الاتصال الفيديو يستلزم يعني موارد تاع انترنت كبيره وفي ظرف ايام قليله قدرنا انه بفضل التعاون المشترك مع الشركاء انه نطلعوا لا بون باسونت يعني تدفق الانترنت. نظن في الجزائر ما كانش كثير الناس اللي عندهم تدفق حتى 100 ميجا بايت وهذا الشيء وفروه لنا حتى انه نقدروا نقدموا هذه المنصه اونلاين وتمشى والناس يتحصلوا على
كاليتي قيمه ولا كاليتي يعني تاع الخدمه، نوعيه الخدمه تكون مليحه. نعم. نوعيه الخدمه تكون مليحه. في الحقيقه احنا منصه شركه ابن حمزه ومنصه الطبيب هي منصه تاع صحه رقميه، هي اكثر من كونها منصه تاع تشخيص، هي في الحقيقه مكونه من جانبين اساسيين. الجانب الاول جانب مهني وين عندنا متجر تطبيقات الكتروني مخصص للاطباء، وهو اول متجر تطبيقات طبي في افريقيا، اول من نوعه. يقدم خدمات طبيه بالدرجه الاولى، يقدم ادوات تكنولوجيه يستخدموها الاطباء حتى يقدموا احسن خدمه للمريض على حساب المعايير العلميه الدوليه. هذا الجانب الاول، وهذا رانا معروفين فيه به عند الاطباء عند سنوات. احنا دخلنا انتجري الاكسيلاتور تاع سيدي عبد الله، يعني دخلنا المسرع الموجود في حضر سيدي عبد الله، مفهوم نعم. المسرع، دخلنا المسرع وعندها في 2017 وطورنا كل هذه التطبيقات هذو. الان الجديد والخدمه اللي بحمد الله وبفضله يعني لاقات ترحيب كبير عند جميع شرائح المجتمع، اللي هي خدمه الاستشاره الطبيه عن بعد باستخدام الفيديو، خاصه اهميتها الان في هذه الجائحه التي تعيشها البلاد. هذيك اللي نجي نهضر عليها. هي في الحقيقه خدمه كنا رايحين نطلقوها في شهر ماي تقريبا، ولا كنا مخططين ان نطلقوها في شهر ماي قبل الجائحه، قبل ما يجي هذا المشكل تاع الكوفيد 19. ولكن لما جاء المشكل وحنا على بالنا باهميتها خاصه في هذا الظرف هذا، سرعنا الامور وتخلينا على بعض لي فونكسيوناليتي، على بعض الامور اللي نقدروا نديروها بعدين، وركزنا كل الجهد تاعنا على الوظائف ولا لي فونكسيوناليتي اللي يخليو اقل شيء يكون كاين اتصال بين طبيب ومريض. لا ليش؟ علاه؟ واش الفائده من هذا الفحص الطبي عن بعد؟ نعطيكم حكايات صراو واقعيين باش تعرفوا قيمه هذه الخدمه. انا بنفسي كطبيب، لاني كطبيب استخدمت هذه المنصه اللي خدمناها، حتى عاينت مريض، عاينت متصل، اتصل لانه الوالده تاعو هي متصله، لان الوالده تاعها كانت في بليده، كانت في الحجر الصحي. لما اعلن الحجر الصحي الوالده تاعها كانت وحدها في البيت، فلما اعلن الحجر الصحي الكلي ولادها كانوا برا البيت. طيب. ما قدروش يدخلوا البليده هذاك اليوم ولا اليومين هذوك، فقعدت الوالده كبيره في العمر، قعدت وحيده، وطبعا نقدروا نتخيلوا كل قلق وهذاك اللي صرا، وبنتها تعيط تتكلم وتقول باللي يعني الوالده تاعي راهي وحدها وكيفاش والى اخره الى اخره، وكان عندها مشكل صحي. بفضل الحمد لله، بفضل هذه المنصه قدرنا نعطوا لها النصائح الاوليه على الاقل اللي خلاتها توجه الوالده تاعها في المشكل اللي وقع لها. هذا شيء اول. شيء ثاني، ما ننساوش انه الان بسبب الشيء اللي نعرفوه من نقص مواد الوقايه، كاين كثير من الاطباء غلقوا العيادات تاعهم، ما عندهمش باش يحميوا نفوسهم ويحميوا العمال اللي يعملوا معاهم من خطر انتشار الوباء. فوقع اشكال، كثير من الاطباء ما يقدروش يتابعوا المرضى تاعهم اللي عندهم مواعيد معاهم. الناس مثلا يتم التعامل مع هذه المواعيد عن بعد. هذا هو الفائده الاخرى، انه المرضى سكون ابل احنا يقول لك لو سويفي متابعه دو سويفي، يعني يقعد كاين متابعه طبيه للمريض. ومن هنا جاءت اهميه هذه المتابعه عن بعد في هذا الظرف الذي نعيشه، خاصه مع الحجر الصحي الذي تعرفه ولايه الوطن. طيب نحب نعدد القيمه تاع هذه المنصه، منصات من هذا القبيل، المنصه تاعنا ولا منصات اخرين. الشيء الثالث وشيء مهم كذلك، كاين ضغط كبير على المستشفيات، كاين ضغط كبير على مراكز الصحه الببليك، يعني مراكز الصحه العموميه. نعم. فهذا نوع من التطبيقات وهذا المنصه تاعنا تسمح انه نقصوا الضغط على الاقل في الامور اللي ما تستلزمش الذهاب الى المستشفى، يعني يكون فيه استشاره. ربما ساعود اليك كي نفصل في هذا الموضوع، موضوع الاستشاره، موضوع ربما هذا الاحتكاك الموجود عن بعد، ربما فحص عن بعد، لأنك أشرت قبل قليل دكتور إلى نقطة مهمة تتعلق بالمسرع. سيدة وسيلة، المسرع ضروري جدا في هذه المرحلة، لأن هناك ربما إجراءات قد تطول من أجل تفعيل ربما هذه التطبيقات والخدمات والمنصات أيضا. إلى أي مدى أو ما هو دور الحاضنة المقاولاتية في إيجاد هذا المسرع لمساعدة هذا النوع من المؤسسات الناشئة كي تدخل في الخدمة في هذا الظرف الخاص الذي تعيشه البلاد؟ هما الاسباب اللي يجيبهم هاد لي ستارت اب اللي عندنا احنا، كسوسوا الوكاله الوطنيه لترقيه الحضاره التكنولوجيه وتطويرها ولا لي زوت انكوباتور، هما ils ont pas les relations qui font que
rapidement ils peuvent déployer des serveurs ou là ils peuvent augmenter كما قال لك la bande passante ou là يكون عندهم des autorisations اللي لازمين. دونك حنا دورنا مؤسسة وطنية d'une autre façon, quand on s'adresse à un ministère ou à une entreprise telle que Algérie Télécom, les طلبنا منهم يعاونوهم في la bande passante ou d'autres entreprises technologiques qui ont aidé avec les technologies surtout pour sécuriser les données parce que c'est des données médicales qui sont très très importantes. تأمين هذه المعلومات خاصة المعلومات الطبية، معلومات خاصة شخصية أيضا. دونك حنا مؤسسة وطنية كي نطلبوا من هذه المؤسسات باللي voilà il y a un besoin, il faut les aider dans cette période, il faut faire rapidement. يتيقوا فينا على بالهم باللي حنا كي طلبنا منهم c'est qu'il y a un vrai besoin et après on peut même faire le suivi. Ils peuvent نقدروا نخبروهم، نقدروا نوريو لهم les preuves d'utilisation de leurs outils. Donc هذا هو الدور تاعنا، سي نسهلوا لهم au maximum tous les besoins dont ils ont besoin, que ce soit technique matérielle ou la تشهير donc la mise نبعثوهم كيما هكذا les médias ou là on appelle les médias pour qu'ils informent les gens اللي voilà التعريف بهم وتقديمهم للإعلام. Il y a le service qui est disponible donc les gens ils doivent savoir. Donc ça aussi c'est un de nos rôles. Et puis donc à chaque fois qu'ils nous demandent à chaque fois يطلبوا منا n'importe quel besoin, que ce soit aussi d'autres startups, mais d'autres startups ont demandé des ressources humaines, donc des développeurs, ils ont demandé مطورين ونعم المورد البشري أيضا مهم. طيب exactement مبرمجين. وحنا هذا سي اوسي واحد من الوسائل اللي حطيناه لهم à disposition في الحظيرة التكنولوجية تاع سيدي عبد الله et aussi les autres incubateurs. دكتور أعود إلى الموضوع المعاينة على البعد وعلى المنصة أيضا، وفي هذا الإطار مسألة التسريع، لأنك أشرت قبل قليل إلى التسريع في هذه الأزمة. ألا تعتقد أنه مسألة أنه المنصة كانت موجودة أصلا، ومسألة كيف تعاملتم ربما مع هذا النوع من الحاضنات؟ هل هناك عراقيل معينة مثلا من أجل تفعيل هذه التطبيقات في هذه الأزمة؟ شوف أنا من طبعي إنسان إيجابي، أنا ما نحبش العراقيل كاينين ما كان نقول لكم، ولكن أنا إنسان إيجابي. أنا نتكلم عن الأمور اللي خليوا الأمور تتمشى للأمام، يعني تمشي وتتحسن. طبعا احنا قلت لك احنا الخدمة ولا المنصة هذه كنا مبرمجين أنها تنطلق، يعني قبل ما يجي كل المشكل هذا كنا دايرينها كما يقولوا احنا في الاونانتا نقولوا فريغو، كنا حاطينها يعني تمشي بالعقل، لانه ما كانش كاين الجو المناسب القانوني والجو حتى التقني خاصه فيما يخص لا بوند باسونت باش نقدروا نطلقوها على الويب. لما جاءت جائحه كوفيد بحكم انه كذلك احنا مؤسسه عندها مسؤوليه ريسبونسابيلتي سيتويان كما يقولوا، عندنا هذه البلاد تسال فينا وتسال منا انه نقدموا واش لازم نقدموا، لانه كما قلت في بعض البلاطوهات البابور هذا كيغرق نغرقوا كاع، فماشي وقت الانانيه الان كاع كل هو على كل حال التضامن الان هو واجب وطني، واجب وطني على كل الناس، وما فيش حسابات وبلا مزيه، لانه كي نغرقوا كلنا. طيب فحتما لازم فلما شفنا هذا الظرف قلنا اذا حان الوقت انه باش نقدموا هذه الخدمه، لانه اولا راح تبان قيمتها، فالناس اللي ما تعرفش قيمتها تولي تعرف قيمتها، ثم هذا الوقت مع هذه الهبه التضامنيه وين نقدروا نتحصلوا بعض الامور، مثلا كما قالت السيده كناتاف فيما يخص الحجم تاع التدفق تاع الانترنت اللي هو صعب جدا انك تتحصل عليه، لا من جهه الاجراءات لا من جهه خاصه يعني الاموال باش تقدر تتحصل على هذاك التدفق. فلما توجهنا للسيد المدير العام تاع الوكاله بارك الله فيه والسيده كناتاف وطرحنا هذا الانشغال، قلنا لهم احنا رانا واجدين باش نقدموا هذه الخدمه مجانا في كل هذه المرحله، مجانا يعني للمواطن وللاطباء، لانه فيها جانبين، لانه يعني عندنا رخص للاطباء والمواطن راح يستفاد من الخدمه، فاحنا نقدموا لهم هذه الخدمه مجانا، ولكن نحتاجوا اعانه من الجانب التقني، حيث انه توفر لنا
خادم انترنت لو داتا سنتر وين نقدروا نحطوا هذا المنصه تمشي لداخل، ثم تدفق انترنت يكون ثابت، يكون من نوعيه مليحه، حتى انه الاتصالات بين الطبيب والمواطن تكون بنوعيه مليحه. ما ننساوش لانه ماشي اتصال واحد، 40 مليون جزائري يقدروا يتصلوا بشحال من طبيب، فكل هذه الامور معقده شويه. فقبل هذه الجائحه كنا خايفين انه نطلقوها لانه ما على بالناش كيفاش راح تكون. الى اي مدى سيكون عندها تاثير؟ الان ما عندناش اختيار، وجات مع الجائحه، فقلنا يلا على بركه الله نلونسيو هذا لو سيرفيس، نخليو الناس تستفاد منه، حنا كذلك نتعلم، راح نديروه مجانا. فاحنا نتعلم امور، نتعلم كيفاش كيكونوا اتصالات كثيره في نفس الوقت، كيفاش راح يكون يعني الخادم تاعنا كيفاش يواجب الى اخره، امور مثل هذه. والحمد لله الحمد لله في اقل من 3 ايام ظنيت مع شركاء تاع الوكاله، ما باش نقدر نسميهم الشركاء تاعها، يعني ضافرت الجهود حتى كاين الناس قعدت بعد 6 العشيه في وقت الحظر الى اخره، وخدمنا والاتصالات كانت يعني سهله والى اخره، والحمد لله طلعنا وتم تجسيد هذه المنصه في الموعد. طيب اذا سمحتي حبيت ناكد على شيء مهم جدا، انه تطبيقات من هذا النوع وخدمات من هذا النوع لازم يراعيوا حاجه مهمه جدا اللي هي الامان. هذه اسرار الناس، هذه كما يقولوا معلومات الطبيه تاع الناس. وهذا السؤال الذي نطرح، الى اي مدى هذه التطبيقات امنه خاصه في المجال الطبي، وخاصه انها معلومات شخصيه لما نتحدث عن الفحص عن بعد؟ يعني راني راح نجاوبك. ابتداء احنا اخترنا اوليا حتى انه السيرفيس يعني الخدمه تتمشى انه ما نلتقطوش اي معلومه، فقط المعلومات الاساسيه اللي باش تكري ان كونت كما كل لي سيت انترنت، يعني الاسم واللقب كذا، هذه الحاجه الاولى. اما المعلومات الطبيه اخترنا الان، انا نقول الان وناكد الان انه ما نجمعوا حتى معلومه طبيه من غير الاتصال الفيديو الشفهي، ما نجمعوش المعلومه. علاش؟ لانه باش نجمعوا معلومه تستلزم شويه امور اداريه لازم يتنداروا، يعطلوا من المشروع وماشي وقت التعطال. فاخترنا انه ما نجمعوش معلومات طبيه، فقط يكون كاين الاتصال حتى نسمح انه الطبيب يقدم الخدمه هذه للمريض اللي محتاج في الحاله هذه اللي راني فيها. ومع ذلك كنا قادرين بكل سهوله انه هذا لو سيرفيس هذا نديروه في الخارج كما كل الناس، يعني يكون اسهل فقط نقرا على الويب على الموقع تاع المزود الخدمه هذه، تخلص 2 يورو عندك موقع في الخارج في استونيا ولا في امريكا ولا ما لا بلاش. ولكن اصرينا انه يكون الموقع في الجزائر لسببين. اولا اعتقادنا الجازم انه لي دوني دي زالجيريا لازم يقعدوا في الجزائر، هذه اولا. المعلومات الخاصه بالجزائريين، المعلومات الخاصه بالجزائر لازم يقعدوا في الجزائر، هذا اعتقاد جازم وسياسه عندنا. الحاجه الثانيه احنا نعرفوا صلاحنا، لانه لو كان نخالفوا القانون احنا لا اول الخاسرين، فمشي مصلحتنا نخالفوا القانون، وما يهمناش احنا انه نخالفوا القانون، ماشي هذا هو الهدف تاعنا. احنا الهدف تاعنا في الستارت اب تاعنا انه المشروع هذا اللي الان ولا حقيقه ما بقاش مشروع، انه يروح ابعد ما يمكن حتى نقدموا احسن الخدمات كما راه موجود في كل بلدان العالم. كل بلدان العالم عندها سكون ابيل لا سوفرينتي ناسيونال على المعلومه، الامن الوطني، وعلى الخدمات. فتقدروا مثلا تتخيلوا معايا انه مثلا شركه تعمل نفس العمل تاعنا هنا عند جيراننا في الحدود تاعنا وتقدم هذه الخدمات للجزائريين، فالجزائريين راح يستفادوا خدمه راح يغنيوا بلد برا الجزائر. جيراننا وبالعمله الصعبه ايضا، بالعمله الصعبه. جيراننا معليش خاوتنا مهما كان، ولكن تقدر تكون في امريكا كذلك، وين المعلومات الجزائريين راحوا امريكا، والاموال تاع الجزائريين راح يخلصوها يعني خدمات طبيه، راح تجوز البحر، تفوت البحر وتروح لهيك. فمش من ما بقاش من المعقول انه نقدروا نخليو هاد لانتروزيون تاع الخدمات الخارجيه داخل بلادنا. لازم نحاميو على الخدمات الجزائريه، لازم تكون عندنا سياده. قال لا على الاقل في كل مجال تكون عندنا قدر يعني مينيموم تاع خدمات مطورين تكون في هنا في الجزائر، مطوره في الجزائر وعندها ويتمشاو هنا في الجزائر وابرجيه هنا في الجزائر. طيب
أعود إلى التطبيقات. هناك الكثير من التطبيقات الطبية وتعليمية أيضا. السيدة وسيلة قناطف، السؤال: ما هي أهم ربما المعوقات أو العراقيل التي صادفتموها مع هذا النوع من التطبيقات من أجل تجسيدها؟ يعني الآن الدكتور قبل قليل تحدث على مسألة أين المعلومات وخروجها إلى الخارج. هو فضل أن المعلومات تكون هنا بالجزائر عن طريق سيرفر جزائري بعيد عن ربما السهولة التي يتجه إليها البعض. هي التطبيقات كثيرة، وهنا حبيت نحيي ونشكر حاملي المشاريع والمؤسسات الناشئه اللي راهم معنا ديجا، وكاين مام اللي سون با شي نو سون ان دور دو لا ام بي تي، ونشكرهم باسكو سي ce qu'ils sont en train de faire c'est impressionnant parce que هما مؤسسات ناشئه في هذا الوقت الحالي. من الارجح ils se concentrent sur les besoins de leurs entreprises parce que هاد la situation هذه حتضرهم بزاف les entreprises هذوما surtout المؤسسات الناشئه. les marchés sont bloqués, الناس راهم محجوزين في ديورهم donc ils ne consomment pas. هي حالة عامة وعالمية أيضا. Donc déjà les grandes entreprises souffrent. Donc vous imaginez les petites et surtout les startups, ils souffrent beaucoup de cette situation. Donc d'une part, ils doivent travailler, ils doivent maintenir leur société nouvelle, leur start-up existante pour qu'elles ne disparaissent pas. D'autre part, ils sont en train de pour débloquer la situation et aider le citoyen algérien avec que ce soit la santé ou l'éducation. Parce que par exemple, je vous ai dit, donc il y a la start-up Madrasanet qui fait le ta'lim an ba'd. Donc toutes les applications qui ont été développées actuellement, c'est gratuitement. Elles ont été faites gratuitement. Ils ne récoltent aucun sou de leur déploiement. Au contraire, ça leur fait du travail. Donc pour les maintenir, pour que les gens les utilisent. Et tout ça gratuitement. Et alors que هما عندهم مؤسسات جديدة لازم يطوروها ولازم surtout ils les préservent dans la situation actuelle. Donc Inch'Allah ya Rabbi, ils vont non seulement le citoyen algérien va profiter des applications Hadouma développées dans cette situation et déjà le citoyen algérien il profite de ça. Par exemple la plateforme e-Tabib, monsieur Nabil Barah Sqsitou قال لي ils sont à 500 consultations en même pas une semaine. وهذا مهم جدا يعني في وقت قياسي، وخاصة أنه ثقافة هذه الثقافة، ثقافة التطبيقات الإلكترونية ليست موجودة، يعني ليست منتشرة في مجتمعنا. دكتور تسمحي لي بالك نقدر نكون نخالفك الرأي في هذه. لا الشعب الجزائري شعب كونيكتي. شوفوا بك عدد الناس اللي راهم كونيكتين في فيسبوك، واش اللي غايب في بلادنا غايب في ثقافه استهلاك الجزائر. لكن بالنسبه للتطبيقات الى اي مدى انه هناك متابعين ومنخرطين في هذا النوع من التطبيقات؟ هذا هو هذه اللي جيت جاي لها. هما يسون كونيكتي، سي دي جون اللي على بالهم شكون في العالم، وشنو هو يسون بلوس برونشي سور الانترناسيونال. يفضلوا التطبيقات الخارجيه على التطبيقات الداخليه ولا ما يعرفوهاش. هذا ثاني اشكال كما قلت السيده قناطف فيما يخص الناس اللي دخلوا عندنا على حساب احصاء تاع عندها يومين اكثر من 1000 اكثر من 4000 زائر يوميا للمنصه تاعنا. نسبه التردد على المنصه تاعنا اطلع باكثر من 4000%. حتى الظرف يلعب دور ايضا الازمه. طبعا وحنا رانا متاكدين انه لو كان يكون عندنا يعني دعم فيما يخص الاشهار نقدر نوصلوا الى 40 مليون جزائري. ولكن واش وصلوا لنا الناس اللي سمعوا بنا عن طريق الاشهار اللي قمنا به حنايا في في لي ريزو سوسيو، ولا اللي دعمتنا به لا ام بي تي، ولا بفضلكم انتم رجال الاعلام فيما يخص مثلا حصص كما هذه. ولكن حنا رانا متاكدين انه لو كان نوصلوا يكون عندنا دعم من جهه الاشهار، والاشهار حاجه مهمه كثير لازم الناس تتنبه لهذه النقطة. لي ستارت اب ما عندهمش إمكانية أنهم مثلا يخلصوا دقيقة تاع إشهار على 7 تاع العشية قبل نشرة 8.
ما نقدروش نعملوا هذا الشيء، ما نقدروش حتى انه نخلصوا ان بوتي سبوت بوبليسيتير في دون لا راديو، حتى انه ما نقدروش نخلصوا حتى اون كومبان بوبليسيتير في الفيسبوك اذا كانت يعني مسموحه، لانه اون كومبان بوبليسيتير في الفيسبوك في الاخر نخلصوها بالاورو، نستخدموا موارد غير قانونيه في الحقيقه. يعني لو كان هذا شيء مهم، الاشهار مهم، الاشهار بالمنتوج الوطني اهم على الاقل، راهو على قدر الاهميه بالاشهار بالرياضه الوطنيه، نفس الشيء. نشهروا كي بهذا في هذا المجال ونشهروا في هذا المجال، لانه الستارت اب والشركات الناشئه هما اللي رايحين يبنيوا مستقبل الجزائر الجديده. الجزائر الجديده ما تنبناش بالمؤسسات اللي هي رايحه تكون الان، مؤسسات راهي تعاني، مؤسسات كبيرة جدا. ونحن نتحدث عن البدائل الاقتصادية في هذه الأزمة، خاصة مع هذه المؤسسات الناشئة. نعم. الاستثمار في المؤسسات الناشئة، استثمار في اقتصاد الوطن. طيب دكتور، فتحت قوس، ربما سأطرح السؤال للسيدة وسيلة، أثار نقطة تتعلق بالتطبيقات، يعني هي تطبيقات تصلح لاحتواء الأزمة، لكن من جهة أخرى تحتاج إلى التجنيد وانخراط كبير من طرف المواطنين. كيف يمكن أن نحقق هذا التجنيد سيدة وسيلة، خاصة أن هذه التطبيقات جزائرية محضة وأيضا تساعد وتساهم في احتواء هذا الوباء؟ Déjà avec des émissions qui m'a Hadouma par exemple, donc ça c'est bien, on est très content que Kain Doka une émission dédiée aux startups, ça c'est une très très bonne chose. Et puis multiplier tout ce qui est publicité, tout ce qui est communication, on essaie au maximum d'attirer les médias pour mettre les projecteurs à l'Ehomhouma, surtout parce qu'on voit le travail qu'ils font. D'autre part, et comme vous disiez tout à l'heure, les Algériens ne sont sont pas très attirés par ce type d'application. Enfin, ce n'est pas que les Algériens. C'est humain, c'est normal. On est hésitant, on n'y croit pas trop. Quand surtout ça touche un domaine aussi sensible que la médecine, encore plus, par exemple, dès qu'on a lancé l'annonce Hadia, la plupart des commentaires c'était est-ce qu'il y a le cadre réglementaire, est-ce que c'est autorisé, et sur cette partie-là, le cadre réglementaire, les autorisations, il faut vraiment qu'on se concentre beaucoup sur ça, parce que maintenant le service Hadia il est plutôt connu, il y a beaucoup de gens qui commencent à l'utiliser. Il y a d'autres startups aussi qui commencent à le... Mais il faut réglementer, il faut faire le cadre qui fera que ça marchera réellement. D'une part, mettre l'informel, qui risque de poser beaucoup de problèmes, surtout pour les médecins, surtout pour aussi les patients. Exactement, donc il faut réglementer. Ça, là où de notre côté de la MPT, on est en train d'approcher les institutions, les ministères qu'il faut pour ça. D'autre part, il faut que tout le monde soit conscient que مسألة الوعي أيضا أعود إلى الجزئية التي تحدث عنها الدكتور قبل قليل، مسألة صحيح أن الجزائر متواجد على شبكة التواصل الاجتماعي أكثر من 20 مليون جزائري، لكن من جهة أخرى نقطة تتعلق بكيف نثق في التطبيقات الجزائرية، كيف نقنع الجزائري بهذه التطبيقات كي نحقق أكبر عدد ممكن من الانخراط فيها. ما هوش شيء سهل انك تقنع انسان انه يعطي لك معلومات تاعو يحطها على الانترنت. هذا الشيء سيان بالنسبه للجزائر ولا الخارج. لكن هناك نعرف تجارب دول في الخارج هناك منخرطه بشكل كبير جدا. هاني جايك. نفس الشيء في الحقيقه. المعلومات لما تقدمها على الانترنت تقدمها الجزائري ولا تقدمها الاجنبي، العكس تقدمها الجزائري اقل سوءا اذا ما كانت حاجه مليحه، اقل سوءا. لانه علاش؟ الجزائر راه في الجزائر محكوم بالقانون الجزائري، يعني القضاء والامور التنظيميه تحكموا، ما عندوش وين يهرب. على عكس في الخارج لما تكون معلومات عندنا معلومات حساسه وسنسيبل اللي راهي تدور في الخوادم تاع خارج البلاد، احنا الاموال ما نقدروش نجيبوها من الخارج، اموالنا في بعض الاحيان ما نقدروش نجيبوها من الخارج، فكيف بمعلومات؟ فهمتني؟ يعني هذا الجواب الاول. الجواب الثاني ما عندناش اختيار. اذا حبينا نمشي وتكون عندنا ان ايكو سيستيم رقمي، يعني منظومه رقميه وطنيه، لازم نديروا الثقه، نجربوا، نعطيو الناس الفرصه تاعهم، نجرب، ثم بعد التجريب انتقد.
احنا ما عندنا اشكال في الانتقاد البناء. قال يا اخي هذا الشيء ماهوش مليح، هذا الشيء ماهوش يعطي المفعول، هذا الشيء فيه العكس. احنا نفرحوا لما الناس تقول لنا هذه مش مليحه وهذه، لانه علاش راح نطول المنتوج تاعنا، ولكن ماشي التكسار، ماشي لا ما تمشيش، لا هذا الشيء ما يبنيش. احنا حابين نبنيو البلاد هذه كي تغرق يغرقوا كاع يا اخي، خلاص منها لازم نبنيو كلنا فقط باش نولي الجزئيه. لدي جزئيه ربما مهمه جدا باعتبارك كطبيب تشخص المرض اونلاين، هل تكتفي بمعرفة الأعراض فقط، نعود نولي للتطبيق تطبيق خدماتي، أم يتم وصف الدواء ربما مع المريض لأخذ الدواء من الصيدلية؟ كيف يتم ذلك؟ دوك نقول لك، هو لا تيلي كونسلطاسيون أحد أنواع الخدمة الطبية. مثلا ما تقدرش تكون وحدها فقط هي الخدمة الطبية. ولا فوكاسيون تاع لا تيلي كونسلطاسيون سو نو با دو رومبلاسي اون كونسلطاسيون فيزيك، الي كومبليمونتير. كاين في بعض الأحيان الاستشارات الطبيه اللي ما تحتاج الى فحص طبي، هنا موقع لا تيلي كونسلطاسيون. مثلا حتى انه نتبع مرض تاع السكري باش نعطي نصائح للمريض فيما يخص الرجيم، هذه ما تحتاج فحص، تحتاج العكس، تحتاج محادثه وتحتاج وقت، فمكانها لا تيلي كونسلطاسيون. هنا عاده ما يكونش موراها وصفه ولا شيء من هذا القبيل. في بعض الاحيان لا لازم فحص. هنا لا تيلي كونسلطاسيون تقدر تكون استشارة قبل الفحص، يعني يوجد المريض الأمور اللي يلزم يوجدهم قبل ما يروح يقابل الطبيب ماديا، يعني فيزيائيا نقابله. في بعض الأحيان لا ما يكفيش لا تيلي كونسلطاسيون، وهذه لا تيلي كونسلطاسيون ما نقدروش نديروها ما تديش الى نتيجه. كل هذا الشيء معروف حتى في العالم، معروف ومقنن، حتى في بلدان اوروبا مقننه، وكل كات فيغور كيما شاك كل سيناريو عنده راحته. اعود كي نوزع النقاش بشكل عادل. اعود سؤال الى السيده وسيله، هل تتوفر ربما حضينتكم على عامل الجاهزيه والتكيف مع الاداره، اداره الطوارئ وانشاء تطبيقات وتسريحها؟ يعني اعود الى هذه النقطه، ما يمكن ان تقدموه لهؤلاء لاصحاب الافكار والتطبيقات التي يمكن تجسيدها في ارض الواقع في هذه الازمه والظرف الصعب الذي تعيشه البلاد؟ Alors, déjà, on est en contact, oui, avec les institutions qui font les RAHOM actuellement, ils gèrent la situation sanitaire. Et à chaque fois qu'on nous sollicite, qu'un porteur de projet, une start-up nous sollicite pour l'aider, pour déployer une solution, bien sûr, on évalue la solution. Est-ce que ça est-ce que ça nécessite qu'on mobilise toutes les institutions pour le déployer? Par exemple, la solution Etabib, oui, c'était une telle évidence que نسحقوها. قال لي زالجيريان اللي دوكا راهم محكومين في ديورهم يسحقوا، يا لو كان بسيكولوجيكمون le fait de savoir que je peux voir un médecin, exactement, voir un médecin sur internet algérien, d'une part, ils sont garantis que c'est des médecins, parce qu'il faut savoir aussi qu'il y a 60 طبيب اللي راهو متطوع في هذه المنصه هذه، وراهو راهو يدير لي كونسلطاسيون غراتويتمون هو ثاني. Donc le fait que l'Algérien il sait بلي عنده هذا لو سيرفيس à domicile sans qu'il, malgré que par exemple d'Ocaf Alger de 3h de l'après-midi à 7h du matin, on ne peut pas sortir de chez nous. Donc c'est rassurant de savoir. Donc la solution هذه on a mis العلاج tout en من place. البيت، هذا هو المطلوب. On a mobilisé toutes les institutions ou même واحد اخرين. Donc comme je vous disais, il y a beaucoup de start-up qui souffrent de cette situation, entre autres Etabib, parce qu'ils ne font pas rentrer d'argent, mais لكن في اطار العمل التضامني الذي انخرط فيه الجميع. لازم يخلص les employés تاعو. Donc là, on a même sollicité des entreprises partenaires, des banques, des assurances pour trouver du sponsoring, parce que c'est un des moyens اللي يقدروا يدعموهم. يدعم هؤلاء. كاين aussi une autre start-up في الصيف من l'incubateur تاع البرج اللي ils ont développé une solution pour ان شاء الله كي نخرجوا من هذا الحجر هذايا. Il faudrait que les gens qui sont encore malades ou les gens qui sont infectés, si on pouvait savoir avec une application ce qui se fait donc à l'étranger, les pays اللي خرجوا من الحجر الصحي عندهم des applications de géolocalisation des personnes infectées.
C'est rassurant déjà. On a plusieurs banques qui nous ont demandé de la solution. Donc là, quand on voit que la solution mérite que, ou même les entreprises, même quand on va les solliciter, on déclenche tout le processus pour faire marcher. نعم السيدة وسيلة قناطف مديرة الحضانة المقاولاتية والتكوين الوكالة الوطنية لترقية الحضارة التكنولوجية وتطويرها، شكرا جزيلا لك. وأشكر أيضا الدكتور مصطفى نبيل وهو مؤسس شركة ابن حمزة الناشئة ومنشئ منصة اي طبيب. شكرا جزيلا لك. الموضوع ذو شجون والكل معني بعملية التضامن خاصة في هذا عيشه البلاد. ابقوا في منازلكم ودمتم سالمين. ألقاكم بخير. إلى اللقاء.